المباني اتطورت ياما، البنى المراكب اتطور، وفي دلوقتي بنى حديد، في بنى مراكب حديد، يخوت حديد بتتعمل. طب تعالى بقى وريني بقى هنبدأ منين؟ عايزه ايه؟ عايزه ابتدي كده في مركب نقف نشوف بيعملوها ازاي. تعالى تعالي بقى شوفي طريقه البنى بقى بتاعت المركب بتأسس بقى. دي مركب صيد؟ ده مركب، لا ده مركب ركوبه برضه، فسحه في النيل، ده رايح ما شاء الله. شوف الجمال. ده بيتبنى زي ما انت شايفه، دي العيدان دي بتتبنى من خشب الشجر اللي هو خشب مصري ده. اصلا من الارياف بنجيبوه، بنعلمه على الاستنباط ونطلع الهيكل زي ما انت شايفه، هيكل مركب كده. اتعمل حاجه اسمها الارينا والبدن، دي البدايه بتاعت مد المركب. الارينا بالبدن بالترس اللي ورا من الاول دول، وبعد كده بنبدا نرص بقى العيدان دي، كل واحد على رقم ليه الرقم بتاعه. تعالى نشوف كده. يتحط في مكان. يعني دي المركب اللي احنا بنركبها في النيل؟ ايوه دي المراكب اللي لما تتقفل تركبيها في السلام عليكم. سامحوني بقى لو انا عطلتكم شويه. ربنا يديك الصحه. ده هو دلوقتي دلوقتي بقى هو راجل محترم. والله العظيم راجل محترم. دلوقتي هو بقى قول لي انت بتعمل ايه؟ دلوقتي تعالى كده وريني، انزل لك انا بنتبع، بنحط عيره عشان العيدان دي تتظبط مع بعضيها، اللي داخل واللي طالع وزنهم، وبعد كده وزنهم. توزنهم ازاي بقى؟ بالنظر كده؟ لا بحط ميزان ميه. ميزان ميه من الجنب اللي يتعمل مناطيل في الارض كده لحد العيره اللي هيحطها ويتوزن عليها. انا ميزان ميه من الجنب، حاطط واحده الجنب التاني عشان الجنبين يبقوا زي بعض بالظبط. طب وريني الجنب التاني انت حاطه. طب انت كنت شغال بالفاره ليه؟ بيتبع. المفروض خلصت. لا بيتبع بيشيل العالي والواطي عشان تقعد. بص حضرتك، يحط اليد كده يشيل الحاجات العاليه. عظيم. كده بنعلمها ونشيلها بالفاره عشان يبقى قاعد عظيم. العيره تقعد ما يبقاش في سوك ولا في حاجه. وهنا برضو زيها على حاجه اسمها كوستلات. سيبولي وانا بقى حاجه صبري، انت شاطر او انت كمان. استنى قول لي بقى انت كده. لا ما هو شاطر يعني برضه. انت بتوزن الميه. يعني نسكت انا وهو يقول. لازم بتوزن ميزان ميه. وما هناك دي في قطعه اهي. هي دي اسمها عيره. حطيت واحده هنا وبعدين بحط واحده ثانيه الجنب الثاني. هنا الجنب ده حطيت هناك. تاخد منك وقت قد ايه يا عم علي؟ 3 شهور. بيبقى معاك حد؟ انا ومحمد شفته معاك؟ زميلي نجار معايا بيشتغل. شفته. يعني كل المركب دي تاخد معاك 3 شهور. ومن جوه بقى تجهز وطبلتها ودنيتها ودهنها لحد ما يستلمها صاحبها. لا انا اخلصها في 3 شهور. البويه بقى يجي يشتغل فيها. تقعد كمان شويه. يعني كبيره 15 يوم شهر. والكراسي والدنيا برضه حد بعدك يستلم. بس يعني مفيش كراسي لان ده مكنه اوت بورت من ورا. عشان دي رايحه القاهره. دي الفاره بقى. دي الفاره. ده الفرق اللي انت شفته في الميزان. الميزان بنحطه من الجنب. بصي في هنا مسمار اهو. شايفاه. بحطه في العالي، المسمار ده اتحط هنا. واحد تاني يصب الناحيه التانيه، واحط قده واحط عليها. طب مين علمك الشغلانه دي؟ مهندس صبري. طب جيت له ازاي؟ انا جيت له ازاي؟ كنت بشتغل عند معلم بره. معانا كمان. كنت بشتغل عند معلم بره وسبته. يعني الصنعه دي ابا عن جدا؟ لا ابوه نقاش. ابويا صياد. طب ما بقتش صياد زي ابوك ليه؟ اشمعنى الحرفه دي؟ انا حبيت النجاره. انت حبيت النجاره اكتر، اشمعنى نجاره المراكب؟ هي دي اللي انا حبيتها. هي دي اللي انا حبيتها. انا كنت صعبه. هي تعتبر كل واحد بيشتغل في مهنه هيقول لك اصعب مهنه، بس مهنه اصعب من دي مفيش. استنى يا عم بس احنا هنعدي الكلام الحلو ده ازاي؟ كل واحد بيشتغل في مهنه هيقول لك دي اصعب مهنه. بس دي اصعب مهنه. دي الصعبه. دي اصعب مهنه. ليه بقى؟ احنا بنشتغل، كل الناس بتشتغل معانا اللي في البر، يعني سباك كهربائي، كل الناس الحرف بتشتغل معانا الا حاجه واحده. الحلاق. يمكن عشان انتوا كمان بتبقوا عايزين تامنوا المركب. المركب اصلا بيتعمل يعني زي ما انت شايفه كده، لازم يبقى مظبوط ميزان. والمعلم صبري. كام سنه في الشغلانه دي؟ كام سنه؟ انا من سنه، انا معايا معهد فني صناعي. ما شاء الله. سنه 95. من 95 في المهنه لحد دلوقتي. 95. ربنا يديك العمر. يعني عند المعلم صبري من 2001. 25 سنه. من عند المعلم صبري من 2001. 24 سنه. 24 سنه هنا. ما شاء الله عليك. حد من ولادك هاوي شغلانه زي كده؟ عندي بنات، عندي 3 بنات. ربنا يخليهم. انا عندي بنت في احلى من البنات. عندي جانا 17 سنه وعندي مكه ومسك. ما شاء الله ما شاء الله. مربحه؟ الحمد لله. رضا يعني؟ الحمد لله. ولا تعب على الفاضي؟ لا الحمد لله.
مستوره الحمد لله زي الفل، الحمد لله رب العالمين. انا في الحمد نعمه، لله. احنا في نعمه والله. ازاي؟ والله في نعمه. انا بشتغل الحمد لله، والحمد لله ليا اسم والناس بتحبني وبعمل شغل. ده في شاب بيبقى اصغر خلص مركب وبعمل تاني ما شاء الله تبارك الحمد لله رب الله. العالمين. يعني ده هينزل، ده ما شاء الله هينزل، تبارك الله. ده انا عامله هينزل، هنحط واحد تاني اكبر منه ان شاء الله. ما شاء الله تبارك الله. حامد ربنا انت. الحمد لله انا في نعمه والله. ازاي يا ريس علي؟ الحمد لله في نعمه. حامد ربنا كده وراضي. والله في نعمه، انا الحمد لله. يوميتك كام؟ انا يوميتي؟ لا انا ما بقدرش يوميتي، لما بشتغل باليوميه المعلم اللي بيقدر يوميتي. انت بتقولش حد عايز كام؟ لا انا شغلي اللي يقدر يوميتي. انا دلوقتي بشتغل لوحدي، فبطلت اني اشتغل مع حد خلاص الحمد لله. انت اسمك كبر في السوق وبتيجي تنطلب دي نعمه، دي نعمه اللي عايزك بقى يقدرك. ما بشتغلش خلاص مع حد، يعني بطلت خلاص الحمد لله. رقيت نفسك. برافو عليك، شغلك رقاك. الحمد لله. في شباب بتزهق وبتيأس، تيجي تكلمه يقول لك يا دنيا مفيش حاجه مكفيه، الدنيا وحشه قوي، تقول له ايه؟ كل واحد بقى ما بينه وما بين ربنا. ونعم بالله. انا ماليش دعوه، انا ليا اللي ربنا قسم لي بيه انا راضي بيه. انا عايزه اسالك سؤال، دي طلعت كده ازاي؟ بتوقف اضلاع زي ما انت شايفه الاضلع دي كده بالظبط. وبعد كده بتتلوح الالواح بتاعتها وبتتسمر الالواح في العيدان بتاعتها، وبتطلعي فوق بقى تعملي الكورته وتقسمي الغرف والحاجات دي لحد ما بتقفل كده بتقلفط. كمان في حاجه اسمها الفاطه هنا بين الالواح عشان الميه ما تخشش بين كل لوح ولوح في الفاطه هنا. وده مكان الرفاص بيطلع منه الرفاص اللي بيمشي المركب. عارفينه. في حاجه اسمها ستيرن تيوب وماسوره بشفط بتعدي هنا بتتخرط لسه بتوسع وبتبقى في نحاس هنا والرفاص المروحه بتاعته ودفه. بتتحمل على ايه المركب دي؟ بتحمل دي بتنزل بتمشي على العربيه وتنزل البحر، كرسي بتعمل لها كرسي تفرش لها في الارض وتشد لحد ما تعوم في الميه. يعني هتنزل هنا؟ تنزل هنا على طول. بتنزل هنا تقعد على كرسي بتتسحب باللودر لحد ما تنزل الميه. دي تمشي امتى ان شاء الله؟ ربنا يسهل اما بعد العيد ان شاء الله هتنزل. ان شاء الله كبير ان شاء الله باذن الله. دول بيعملوا ايه بقى؟ ده يخت بقى كبير برضه. السلام عليكم. ايه الجمال ده؟ تسلم ايديكم. ده يخت كبير ده بقى مبني ما شاء الله. جماعه جنبينا هنا بانيينه ما شاء الله. طب يعني مش تبعك الورشه دي؟ لا احنا كل واحد ليه هنا مكانه. بس انت راجل محترم ومحبوب. دي ورشه اخواتي بقى، انا هنفرجك على القوارب الصغيره برضه. ايه الجمال ده؟ بصي بيركبوا بقى هم دلوقتي بيركبوا المواسير بتاعه العمدان. ده اللي هو اللي اسمه ستيرن تيوب اللي هو عمود الشفط ده. دي 2.5 سنين حضرتك قلت؟ ما شاء الله تبارك الله. يعني انت تصحى من النوم تيجي على المركب دي عشان تحضرها كده. ايه مساحتها قد ايه دي؟ انتوا بتقيسوا المساحه؟ 28 متر. 28 متر. انتوا بتقيسوا بالمتر يا حاج صبري؟ بالمتر. يعني مساحتنا بالمتر. بيتقاس من فوق من البروه لحد القش من 28 متر. دي هتتسلم بقى ان شاء الله امتى؟ يعني بيشطبوا لسه تركيب المكن والحاجات بتاعتها. انا عايز اسال حضرتك سؤال، هو صاحبها يصبر عليها 2.5 سنين؟ ايوه امال ايه؟ زياده بيصبر وزياده. يعني ممكن في مركب تقعد في ايدك 3 سنين 4 سنين ويصبر على ما يستلمها. وما تتشطب خالص كمان على النزول. تاخد تشطيب ياما المراكب. ما هي اهم شيء تشطيب كتير. تشطيبها. تشطيبها. طيب هي اهم شيء تشطيبها بس. انا عايز اسالك سؤال، هو صاحبها مقدر تعبك فيها كده؟ هو موجود معانا. موجود معاك. فحافظ وعارف. بيقول لك لليخوت والمراكب ناس ليها فكر وليها كلها فكر، كلها تفكير وشغل. مش صنعة سهلة. وصنعة يعني سهلة؟ لا مش سهلة. انت خريج ايه؟ يعني مش خريج حاجة. مين علمها لك؟ لا الحاسوب 3. مين علمها لك؟ اهو زمانة السوق. جيت هنا ازاي؟ الناس من كام سنة؟ كنت هنا ساكن هنا. جيت هنا من كام سنة؟ من صغري هنا. زي الشباب الصغيرة كده؟ انت بقى بتعلمهم؟ لا هم جايين بيتفرجوا يعني. بيتفرجوا شوية وبعد كده فيهم واحد هيستهواه هيبقى خلاص صنايعي جنبك. وفي واحد يزهق يقول لك لا راح شغلانة تانية. صح. هو بيعمل ايه فوق كده؟ كده بيتخرج. يعني هو ممكن يبهدلنا؟ لا احنا فاهمين. كده بيخرب. ما شاء الله. دي هتنزل امتى بقى؟ قدامها قد ايه؟ ده منها بتاع 3 اشهر. 3 اشهر. تسلم ايدك، ربنا يديك الصحة. كنت لسه بسأل سؤال بقول لهم هي الشغلانة دي تستاهل؟ تستاهل. بتحب شغلك؟ طبعا. ازاي؟ زي الناس. مش هو ده اللي هياكلني وهياكل اللي ورا مني.
متجوز من كام سنه؟ لا يعني متجوز 2 بعد الله يرحمها. ماشي، ومعايا واحده لسه. دي المركب زي مع دي فلوكه بقى، دنجل ده اسمه دنجل صغير، ده 4 متر و3 متر وكده، 3 متر و60 زي اللي مع رامي. زي اللي مع رامي بيتبنى برضو بنفس الطريقه. بصي بتعمل رسم هندسي، وكل عود من ده ليه اسطمبه بتطلع من على الرسم، وبيترص برضو على البدن وعلى القرينه. ده نفس اللي كنا واقفين عندها بس على مصغره. صغير. ودي العير بقى اللي هي بتكتف العيدان وتقسم وسع العيدان من بعضها. دي العير دي. وبرضو الوزن هي اللي بقول لك عليها، اللسانات دي اللي بيستند عليها المركب ويتوزن شمال ويمين، يبقى معدول على ميزان الميه، مفيش جنب ايه غير التاني. ودي